قصائد، يعني في ناس يمكن ما بتعرف انه مثلا قصيدة فيروز لا تسألوني ما اسمه حبيبي لنزار، أيظن أني لعبة بيديه لنزار، يعني إني عشقتك واتخذت قراري فلمن أقدم يا ترى أعذار. لا سلطة في الحب تعلو سلطتي، فالرأي رأيي والخيار خياري، هذه أحاسيسي فلا تتدخلي، أرجوك بين البحر والبحار ظلي على أرض الحياد، فإنني سأزيد إصرارا على إصراري. ماذا أخاف أنا الشرائع كلها، ماذا أخاف أنا الشرائع كلها وأنا المحيط، وأنت من أنهاري وأنا النساء جعلتهن خواتما بأصابعي وكواكبا بمداري، خليك صامتة ولا تتكلمي، فأنا أدير مع النساء حواري، وأنا الذي أعطي مراسيم الهوى للواقفات أمام باب مزاري، وأنا أرتب دولتي وخرائطي، وأنا الذي أختار لون بحاري، وأنا أقرر من سيدخل جنتي، وأنا أقرر من سيدخل ناري. أنا في الهوى متحكم، أنا في الهوى متحكم متسلط في كل عشق نكهة استعماري، فاستسلمي لإرادتي، فاستسلمي لإرادتي ومشيئتي، واستقبلي بطفولة أمتاري، إن كان لي وطن فوجهك موطني، أو كان لي دار فحبك داري، إني أحبك دون أي تحفظ، وأعيش فيك ولادتي ودماري، إني اقترفتك عامدا متعمدا، إن كنت عارا يا لروعة عاري. ماذا أخاف ومن أخاف؟ أنا الذي نام الزمان على صدى أوتاري، وأنا جعلت الشعر خبزا ساخنا وجعلته ثمرا على الأشجار، سافرت في بحر النساء ولم أزل من يومها مقطوعة أخباري، يا غابة تمشي على أقدامها وترشني بقرنفل وبهاري، شفتاك تشتعلان مثل فضيحة، شفتاك تشتعلان مثل فضيحة، والناهدان بحالة استنفاري، إني استقلت من القبائل كلها وتركت خلفي خيمتي وغباري، كل القبائل لا تريد نساءها أن يكتشفن الحب في أشعاري، كل القبائل لا تريد نساءها أن يكتشفن الحب في أشعاري، كل السلاطين الذين عرفتهم قطعوا يدي وصادروا أشعاري، أصغيرتي إن السفينة أبحرت فتكومي كحمامة بجواري، ما عاد ينفعك البكاء ولا الأسى، فلقد عشقتك واتخذت قراري. وسلام عليكم.